إذا متابعينا الكرام، في هذا الخبر العاجل والمهم وحسب المعلومات التي توصلنا بها قبل لحظات قليلة فقط، تقول بأن المغرب سيقوم بتنظيم أو يتجه إلى تنظيم كأس العالم للأندية سنة 2029. أي نعم، كما سمعتم، المغرب يتجه للفوز بتنظيم كأس العالم للأندية 2029. ونحن لا نتحدث عن كأس العالم للأندية كما كان سابقا، بل نتحدث عن نسخة جديدة، نسخة جديدة اللي فيها عدد فرق اللي هو أكبر من النسخ السابقة، واللي فيها مشاركة اللي هي أكبر، واللي فيها تنظيم اللي غادي يكون أكبر من النسخ السابقة. وهذا ما كنت أتحدث عنه في السابق متابعينا الكرام، وهو أن المغرب سوف بعد التظاهرة بطبيعة الحال ديال كأس إفريقيا 2025 سيفوز بتنظيم عدد كبير من التظاهرات الرياضية، وهذا ما نريده بطبيعة الحال من 2025 إلى 2030 اللي غادي يكون فيه كأس العالم 2030 بطبيعة الحال منظم في المغرب، إسبانيا والبرتغال. سوف نشهد تنظيم عدد كبير من المحافل الرياضية هنا في المغرب، ليس فقط كأس العالم للأندية، وإنما نتوقع أن يتم الإعلان عن تنظيم أمور أخرى ولا يعني التظاهرات كروية أخرى رياضية أخرى اللي غادي تكون في المغرب، خصوصا وأن العالم اليوم شهد حجم يعني المنشآت والبنية التحتية اللي كاينه في المغرب، البنية التحتية الرياضية، البنية التحتية الطرقية، الاستشفائية وما إلى ذلك من هذه الأمور. فبالتالي يصبح من السهل جدا على المغرب أنه ينظم مثل هكذا تظاهرات عالمية. الآن كأس العالم للأندية بهذه النسخة الجديدة ديالها أصبحت واحد نسخة مصغرة من كأس العالم اللي كنعرفوه حنا، كأس العالم اللي كنعرفوه حنا اللي كذلك غادي يتنظم في المغرب. وهذا هو المسار الذي كان يريده جلالة الملك وكان يشتغل عليه منذ مدة طويلة. منذ كان المغرب يعني يسعى بكل الطرق باش أنه يوصل لتنظيم كأس العالم 2030، وشفنا عدد ترشيحات اللي ترشحها المغرب وما إلى ذلك. لكن اليوم فزنا بالتنظيم لكأس العالم، وسنفوز بتنظيم تظاهرات رياضية أخرى. وأنتم كتشوفوا الرواج اللي كاين الآن في المغرب، خلينا نعملوا المصبعين الزريبه الجزائر وما الى ذلك. انتم كتشوفوا الرواج اللي كاين في المغرب في مختلف المدن المغربيه من تنظيم كاس افريقيا 2025. هادو غير الافارقه مثلا، وشنو داروا يعني في خلق الرواج، النشاط، الاحتفالات، كذا. الخدمات الفندقيه خدامه، الخدمات ديال المواصلات خدامه، كلشي خدام، كلشي خدام. فتخيلوا معايا متابعينا الكرام شنو غادي يوقع في كاس العالم حينما العالم باسره سوف يحج الى المغرب. العالم بأسره سوف يحج إلى المغرب. وأنا شفت بعض التقارير اللي كتقول بأن تنظيم كأس إفريقيا هذه النسخة هذه في المغرب